سلام البنات، رمضان كريم ويدخل علينا بالصحة والهنا ان شاء الله يا رب. وصحة فطوركم ان شاء الله. هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بالكنافة بالكريمة، وصفة رائعة. على بالي حنايا نحبوا المعسلات بزاف في رمضان، جبت لكم اسهل طريقة لديروها غير في مقلة. نتمنى تعجبكم الوصفة تاع اليوم وتنال اعجابكم، نحن نكتشفوا مع بعض الوصفة تاع نهار اليوم. حاجه الاولى نجيبو كاسرونه نديرو فيها 2 ملاعق كبار تاع مايزينا. هنا المايزينا ما تكونش معمره بزاف. نضيف لها كاس ونص تاع الحليب، لافاني، نخلطو بارد في بارد ونديروها فوق النار حتى تولينا كريمه. دوك تشوفوا الطريقه معايا. حطيتها فوق النار، هنا النار متوسطه ما تكونش عاليه بزاف حتى تحصلوا على كريمه تكون متماسكه وشاده روحها. انا بعد ما نحيت هذيك الكريمه تاعي فوق النار ضفت لها نص كاس تاع كريمه طازجه. انا استعملت فونديليس. انا ماذا بيكم تستعملوا هذيك اللي تجي تاع الباطا، كاين بزاف انواع بالطوش وكاينين. ماذا بيكم تستعملوا هذيك، الا استعملوا باطا وحده. نحركها حتى نتحصل على هذه الكريمه، نخلوها على جنب. هنا ما نخلوهاش تبرد، نخلوها غير على جنب الى ما خدمنا القطايف تاعنا. نجيب انا هذه السنيوه اللي عندي اللي راهم بزاف متوفرين في الاسواق، وعندي هاد القطايف اللي نستعملهم. انا نستعمل مولفه، نستعمل القطايف هذه تجيني نوعيه جيده. نشد السنيوه تاعي ندير شويه تاع زعفران، غير رشه خفيفه ما تكتروش. نضيف لها ملعقه كبيره اكل تاع سمن ولا زبده، نتوما والحاجه اللي تكون متوفره عندكم. هاكا نمسحو السنيوه تاعنا مليح بهالطريقه. نجيب هذوك القطايف راح نقسمها على 2. شوفوا كيفاش دايره النوعيه تاعها. هاكا نقطعها بالمقص. شوفوا كيفاش نديرها. هنا لازم تديروا هالطريقه تاعي باش تجيكم هاكا الحبه تاعكم تجيكم على سواها، ما تجيكمش هاكا مكندره في بلاصه ولا في بلاصه. هاكا طريقه سهله، شدوا هاكا مرصوا في يديكم وقعدوا هاكا تجبدوه بهالطريقه راح يتفتت كاع معكم وتجيكم كي شغل متساويه. فوالا. وحنا كيما حنا في رمضان نبغوا دائما حاجه هكا نديروها رابيد، ما نبغوش سورتو البريمي جور على بالنا كاع نكونوا عيانين. انا درتها هنا كقاعده. شوفوا كيفاش درت. لازم الحاشيه من لازم تكون طالعه شويه كيما نديرو فون دو طارت. نجيب هذيك الكريمه مادامها سخونه نفرغها في الوسط بهذا الشكل. والكريمه هذه ما فيهاش سكر، ما تقولوش بلي نسيت السكر باسكو ما فيهاش. انا الحلاوه باش درت ليكيليبر بين السيرو والكريمه تجيكم سوا، ما ديروش فيها السكر. بهالطريقه نستويوها مليح. ما لازمش تلحقوا الحاشيه باش ما تخرج لكمش من المقله. نروحوا نضيفوا الكنافه تاعنا اللي بقات من الفوق والقطايف بهذا الشكل. انا هنا الباكي تاعي فيه 500 غرام، ما استعملتش كاع 500، بقات منها 200. هاكا نحلها مليح، لازم تحلوها مليح. نغطي كاع هذيك الكريمه تاعي بهذه الطريقه كيما درنا من تحت هاكا. هاكا بهذا الشكل. تبعوا الخطوات تنجح لكم 100%. هنا نوريكم كيفاش هذوك اللي يجوا من تاع القطايف تدخلوهم في السنيوه. هاكا تشدوا بيديكم وتدخلوا الحاشيه تاعكم للداخل. هنا لازم تدخلوها مليح باش تجيكم الحبه بيان فيني بهذا الشكل. كما قلت لكم تبعوا الخطوات تنجح لكم 100%. وبيان سور اللي يبغوا القطايف تاعهم هاكا معسلين ويجوا مقرمشين، هذه هي الوصفه تاعهم. على بالي بليك تجربوها وتعجبكم بالبزاف. انا هنا عندي ملعقه كبيره تاع السمن اللي كنت ذوبتها في الميكرووند، ضفت لها رشه خفيفه تاع زعفران، خلطتهم هكا ونروح نشرب كامل هذيك الكنافه تاعي من الفوق. هنا راح تجيكم بلاصه ماشي مشربه على بلاصه نورمال، باسكو كي راح تقلبوها راح هذاك السمن يعاود كاع يذوب، وراه راح يعاود كاع يحمر الحبه تاعكم.
هنا ديروا ملعقه كبيره حتى 2 ملاعق، نتوما على حسب السنيوه تاعكم، ولا تقدروا ديروا مقله، ما فيش حتى اشكال. هكا بهذه الطريقه. نروحوا نوجدوا الشربه تاعنا اللي هي كاس سكر، نضيفوا له كاس تاع الماء، ديروا له اون طرونش تاع الليم تكون صغيره. انا نعطيكم السر تاع الكنافه تاعكم باش غدوه من داك ولا عشيه ما تجيكمش مجلده باغيه، ما تجيكمش هكا من الديا. هنا السر تاعها الكنافه راهي طيب، والعسل تاعكم الشربه تاعكم راهي طيب، وميم طون لازم تتشربوها بالشربات حاميه والكنافه تاعكم تكون حاميه. هذا هو السر تاعها. انا كما كنتوا تشوفوا بينت لكم تفاصيل. هنا درت الكنافه تاعي طيب، هنا نقصت لها مليح للنار، والشربه تاعي ثاني درتها شويه ناقص، ماشي ناقص كاع، ماشي زايد. كيما راكم تشوفوا انا بدات تحمر معايا من تحت. نروح نقلبها معاكم. شوفوا بعد ما قلبتها جات محمره. الله الله، هنا راها تبان لكم محمره زياده، بصح هي راهي ما شاء الله عليها. هذاك الشربه تاعي راهي طيب. بعد ما طيبتها كما راكم تشوفوا هي سخونه، كما قلت لكم لازم تكون سخونه والشربه تكون سخونه نشربوها. شوفوا كيفاش تتشرب، شوفوا كيفاش راهي، صدقوني تجي مقرمشه ومعسله في نفس الوقت، تحفه. وكاع تخلوها الغدوه من داك ماش حيصالها والو، كيما نقولوا حنا ما تتنداش، تقعد كيما هي في لاكروستيون تاعها. انا كمل نشرب القطايف تاعي ونروحو نزينوها مع بعض. شوفوا كيفاش راهي نشفت تشربت مليح. نجيب طبسي يكون صغير على الطبسي تاعي الكبير بهذا الشكل باش ندير على شكل هلال. نجيب البيستاش تاعي، هنا تقدروا تستعملوا البيستاش وتقدروا تستعملوا فو بيستاش راه ينباع، هاكا ندري من الفوق. هنا تستعملوا الديكور اللي يكون اللي يساعدكم ما يكلفكمش. انا كملت التزيين تاعي ونروح نشوفه في طبق تقديم. شوفوا كيفاش جات ما شاء الله عليها، جات تتشهي. نتمنى تجربوا وصفه تاع اليوم وتكون نالت اعجابكم. الى الملتقى ان شاء الله يا رب.